الله معكم أحبائي. آخر تطورات الحرب بين روسيا وأوكرانيا حتى صباح 10 من أغسطس تتسارع التطورات الميدانية على جبهات زابوروجي ودونيتسك، لكن التطور الأبرز يأتي مجددا من مدينة أوريخيف، حيث تواصل وحدات من الفرقة الروسية 42 تقدمها داخل المدينة. لم يعد السؤال الآن عما إذا كانت القوات الروسية قد دخلت أوريخيف، بل إلى أي مدى أصبحت موجودة داخلها، وكم تبلغ نسبة المساحة التي باتت تحت سيطرتها وفق أحدث يمكن قول المعلومات التي سأقدمها لكم. هذا التقدم لا يجري من اتجاه واحد، ففي محيط المدينة دخلت القوات الروسية إحدى البلدات، ما يشير إلى محاولة توسيع نطاق العمليات حول أوريخيف بالتزامن مع الضغط الجاري داخل أحيائها. وإذا استمر التحرك على المسارين معا وربما أكثر، فقد تصبح القوات الأوكرانية أمام معركة دفاعية أكثر تعقيدا مواجهة التقدم داخل المدينة ومنع القوات الروسية من توسيع مواقعها في محيطها في الوقت نفسه. وفي دونيتسك يستمر الضغط الروسي في محيط دوبروبيليا، حيث تشهد الجبهة هناك القوات الروسية تضغط بشكل كبير في محاولة للاقتراب أكثر من المدينة وعلى نطاق أوسع، لكن المشهد لا يسير في اتجاه واحد. فالجيش الأوكراني سجل بدوره تقدما على اتجاه كوستانتينيفكا، وفي تحرك قد يهدف إلى تحسين مواقعه وإبطاء الضغط الروسي على تلك الجبهة. كما حققت القوات الروسية تقدما جديدا في جبهة كراماتورسك، لتتوزع التغييرات الميدانية هذا الصباح على عدة محاور مترابطة في زابوروجي ودونيتسك. فكم تسيطر القوات الروسية فعليا في مدينة أوريخيف؟ ويشكل دخول إحدى البلدات بداية لتوسيع المعركة حول المدينة؟ وإلى أي مدى يستطيع التقدم الأوكراني باتجاه كوستانتينيفكا موازنة الضغط الروسي المتواصل؟ لنبدأ من أوريخيف. أتمنى أحبائي أن لا تنسوا مشاركة الفيديو ليستفيد الأصدقاء، دعم القناة عبر الانضمام لمجموعة القناة على اليوتيوب. أسفل الفيديو يوجد زر انضمام، وكذلك للدعم المادي أيضا يوجد أسفل الفيديو زر شكرا أو تانكس يمكنكم دعم القناة. نبدأ من أوريخيف في مقاطعة زابوروجي. لم تهدأ الوحدات الروسية طوال ساعات ليل أمس، وكانت التحركات والتقدمات في اتجاهين كما ذكرت لكم. الأولى باتجاه المدينة في داخلها. الوحدات الروسية تتقدم على طول المنطقة الموجودة هنا كما تلاحظون. هذه المساحة باللون الزهري كان قد ثبت الجيش الروسي نقاط سيطرة فيها، فكان عمق التقدم للوحدات الروسية 760 مترا بامتداد 800 متر. العمليات الروسية أدت أيضا إلى توسع المنطقة الرمادية باتجاهات إضافية على طول هذه الشوارع. تتحرك وحدات الفرقة 42 الروسية. نتحدث هنا عن 4 أفواج من هذه الفرقة تعمل في القطاع، سأتحدث عنها بعد قليل، ولكن أعتقد أن ما يهمكم الآن هو ما هي نسبة السيطرة الروسية على المدينة، على كم يسيطر الجيش الروسي. الجيش الروسي يسيطر على 12.5%. بالأمس كانت النسبة 9.5%. العمليات الروسية مستمرة، وكما تلاحظون على طول الطريق الرئيسي في داخل هذه المدينة تتحرك الوحدات الروسية، وفي كافة أقسامها الجيش الروسي يتحرك محاولا فرض سيطرة. الجيش الأوكراني كان قد استخدم تعزيزات إلى المنطقة هنا عدة مفارز ومجموعات من بعض الألوية، ويحاول قدر الإمكان إدخالها إلى المنطقة مع عمليات تحسب. ما المقصود بذلك؟ القوات الروسية اليوم موجودة انطلقت من نوفو دانيليفكا بعد السيطرة عليها، ولكن في نفس الوقت هناك ربما تحسب أن يكون الجيش الروسي قد يريد الدخول من الجهة الغربية، فلذلك تم وضع قوات أيضا باتجاهات نوفو بافليفكا ونوفو أندريفكا كي لا يزداد الضغط أكثر على المدينة
وعلى محيطها. وهذا يعني احتساب ربما لأمور أسوأ أو سيناريوهات أسوأ لا أحد يعلم، أو ربما تكون لشن هجمات مضادة لا أحد يعلم. فيما يتعلق بتقدم الوحدات الروسية داخل بريوبرازينكا، كان الجيش الروسي أيضا قد سيطر على هذه المساحة باللون الزهري. عملية اختراق الوحدات الروسية داخل هذه البلدة كانت بعمق الكيلومتر وعلى امتداد كيلومتر. على طول الشارع الموجود هنا الوحدات الروسية تحركت، وفي مجموعة المنازل الموجودة هنا وضمن المنطقة وقول المفتوحة الوحدات الروسية دخلت إلى هذه الشوارع. الجيش الروسي اليوم يتحرك داخل هذه البلدة وداخل أوريخيف، وطبعا يفصل بينهما نهر، وبالتالي العمليات نوعا ما مترابطة ونوعا ما يعني ليست مفتوحة على بعضها البعض، ولكن الجيش الروسي يخوض معركة واحدة عبر قوات الفرقة 42، عبر الأفواج 270، الفوج 71، الفوج 70 والفوج 1251. العمليات الروسية لا تقتصر فقط على هاتين المنطقتين، بل أيضا باتجاه مارتوكماشكا الوحدات الروسية تضغط. وإن كنتم تلاحظون أمرا هاما، التوسع الروسي في المنطقة هنا يعني يحاولون من خلاله على ما يبدو أن يكون هناك ضغط أكبر باتجاه مالتوكماشكا يجبر الجيش الأوكراني على الانسحاب منها. وتذكروا أمرا هاما، الجيش الأوكراني أيضا موجود في مالاتوكماشكا وفي محيطها جنوبا على كامل هذا الامتداد، وبالتالي الضغط الروسي لن يسفر فقط يعني في حال دفع الأوكراني الانسحاب إلى السيطرة على البلدة بل على محيطها، وهذا أيضا يسهل الحصول على طرق رئيسية داخل مقاطعة زابوروجي وعقدة إمداد هامة في هذا القطاع ككل. لذلك نحن اليوم نتحدث عن معركة كبيرة وهامة تخدم أيضا الوحدات الروسية وعملياتها وصولا إلى المنطقة الموجودة هنا، ووصولا أيضا باتجاهات القطاع الغربي. وبالتالي ما كنا نتحدث عنه عن خط إمداد هام يصل إلى أوريخيف كانت تتحرك من أجله القوات الروسية اليوم، ربما التحرك الروسي في أوريخيف هو من يخدم هذه العمليات، وبالتالي هذا خط إمداد في اتجاهين. لذلك علينا مراقبة الأمور كيف ستسير وإلى أين ستؤول. وفيما يتعلق بالعمليات باتجاه دوبروبيليا، الجيش الروسي واصل نشاطه في المنطقة متقدما أيضا وواضعا مساحة إضافية مقابل الجيش الأوكراني. يعني الجيش الروسي تقدم وسيطر على هذه المنطقة. هذا ما قلته لكم بالأمس إن كنتم تذكرون، كان الجيش الروسي يعمل على السيطرة على هذه المنطقة، هذا الموقع، وربط مناطق السيطرة بعضها البعض لدخول الوحدات باتجاهها. التقدم كان بنحو كيلومترين وبعرض تقريبا نحو كيلومترين. حاليا الجيش الروسي وصل إلى يمكن قول واجهة كاملة على طول المنطقة هنا للضغط على الوحدات الأوكرانية الموجودة في دوبروبيليا، وفي القسم الأخير القسم الشرقي تحديدا الغربي عفوا الموجود في عنيفكا. العمليات لا تزال مستمرة والضغط يعني يكون قول لا يهدأ. ودون أن كي لا ننسى الجيش الروسي أيضا يواصل عملياته في هذا الاتجاه لربط مناطق السيطرة ببعضها البعض. يعني اليوم نشهد تحرك روسي واسع وكبير يمتد من جبهة دروشكيفكا الغربية وصولا إلى جبهة دوبروبيليا ثم إلى جبهات أخرى هي جبهة واحدة، والعمليات لا تتوقف. أما على صعيد الهجمات الأوكرانية، كان الأوكران قد نفذوا اختراقا. هذا الاختراق من تابع الفيديوهات السابقة سيعلم أنه ربما ليس بالمفاجئ. كيف ذلك؟ تمكن الجيش الأوكراني من التقدم والسيطرة على كامل هذه المساحة باللون الأزرق. عمق التقدم كيلومتر وربع، امتداد 2.38 كيلومتر. قلت لكم قبل أيام إن كنتم تذكرون أن المركبات المدرعة الأوكرانية كانت تهاجم في اتجاه أوسيكوفي لمنع الجيش الروسي من إحراز أي تقدم. تصدى لها الجيش الروسي. في لاحقا بدأت سلسلة من قوات المشاة الأوكرانية عمليات للاختراق على طول المنطقة الموجودة هنا. هذه المنطقة كما تلاحظون عند السد يعني تحركت مجموعات مشاة بدون مركبات في محاولة للاختراق، وقد نجحت بذلك كي لا يتم ملاحظتها. الجبهة هنا تصبح أكثر اتساعا، وبالتالي حين يكون هناك تركيز على منطقة معينة باتجاه معين، ربما يعني استغل الأوكران هذه الثغرات مجموعات صغيرة ليخترقوا في المنطقة هنا. وحاليا القوات الأوكرانية تضغط على مقرب مدينة كوستانتينيفكا، والجيش الروسي يواصل نشاطه باتجاه دروشكيفكا.
وفي اتجاه آخر في كراماتورسك الوحدات الروسية تمكنت من الضغط أكثر في المنطقة الموجودة هنا في محيط مالينيفكا. التحرك الروسي كان على كامل هذه المنطقة الموجودة في هذا الاتجاه. نتحدث هنا عن تقدم روسي بعمق نحو كيلومتر ونصف وبعرض 1.2 كيلومتر وربع تقريبا. القوات الروسية تسيطر على مجموعة التلال المنتشرة في المنطقة هنا، وباتت تبعد نحو 4 كيلومترات عن مدينة كراماتورسك. وبالتالي نحن اليوم أمام سلسلة من العمليات الهامة. أيضا كان في اتجاه ريو ألكسندريفكا قد تقدم الجيش الروسي وفرض سيطرته على هذه المنطقة الإضافية بعمق 330 مترا وامتداد 690 مترا. الوحدات الروسية تحاول استعادة السيطرة الكاملة على ريو ألكسندريفكا. أحبائي، هذا كان كل شيء حتى ساعات الصباح. أي جديد سأوافقكم به لاحقا. أتمنى من حضراتكم مشاركة الفيديوهات بكثافة ليستفيد الأصدقاء، دعم القناة بشكل مستمر، وإلى اللقاء بفيديو آخر.